صح، راح نغلب الامارات ونلعب ملحق ويا قارة ثانية ونصعد لكاس العالم. تبكل عقلك عمي. اليوم هاي محاولاتنا، احنا نلعب على الفوز، هم يلعبون على التعادل. هاي محاولاتنا وهاي محاولاتنا. مدربين صارت تبدل، نفس الشيء. الخلل وين؟ ما حد يعرف. اللاعب بدنيا دقيقة 30 يقوم ينهز، تعرف لو لا؟ المدرب ذيك اللعبه، يعني ما انتقدته وقلت خلي تعدي ذيك اللعبه. عمي يلعب بلا وسط، ترى هذا مدرب ما يعتمد على وسط. اليوم الكره العالميه، اللي يريد يقوي دفاع يقوي وسط، واللي يريد يقوي هجوم يقوي الوسط، يبدي بالوسط. انما هذا لعب ويا اندونيسيا خمسة دفاع وخمسة هجوم. محمد قاسم ليش ما تسحبوه؟ محمد قاسم ليش ما تسحبوه؟ منتخب واسطات، نريد نفتهم. اتحاد نايم، الاتحاد الاسيوي يسوي اللي يريده ويطبق شغلات ممنوعه، والجمهور لعبوا بطوبه. الاتحاد العراقي وين؟ يعني منتخب عبارة عن ضغط نفسي، عبارة عن انه جاي بيده يغثنا. العالم منتخباتها تفرحها، احنا منتخبنا دا يغثنا. اني عمري 34 سنه، راح يخلص بي العمر وما شايف العراق يلعب كاس العالم. شنو الامكانيات اللي عند غيري وما عندي؟ هسه غير افتهم شنو الامكانيات اللي عند غيري وما عندي. شو كل شيء متوفر لكم، كل شيء متوفر لكم. ليش بالاندية مالتكم تلعبون؟ ليش بالمنتخب دقيقة 30 انكم تنهز؟ واني اغلبكم متابع لعباتكم. هذا مو لعبكم كلكم بالانديه، انتم بالمنتخب تلعبون غير شكل. فهنا دور الاتحاد، دور الاداره. ما يريد يلعب، الله وياك. اجيب من فرق شعبية واجيب من ساحات والله، وما اخلي هاي المهزلة تصير بالملعب. انا العب على فوز، وهاي النتيجه، هاي الاحصائيه. والله عمي شيء مخزي، شيء مخزي من مدرب ومن لاعبين ومن اتحاد. يعني نرفض هذا الشيء. احنا نريد تشوفون لنا حل. احنا كمنتخب عراقي يوميا العالم انجلطت عمي، حتى انا يجي رقم الشكل. العالم انجلطت من اللعب، ماكو تكتيك، ماكو تكنيك، ما عالية ورجعت واستحوذوا عليها جوا ورجعوا رفعوها عالية. الله عمي ما اعرف بعد شو احكي، بس اني بالنسبة لي خلصت.